في هذه الحلقه ديال كرونيكا تستقبل جواد السناني المعروف اساسا باللي هو اللي ينشأ الفرقه المسرحيه دابا تياتر. هضرنا على شنو هما الامور اللي خلاوه يختار الدراما من بين كاع الفنون اللي كانت متاحه قدامه، وعلى كيفاش اسس دابا تياتر، وكذلك على كيفاش هاد الاخيرات تطورات باش تولي معروفه في المغرب كامل كتجربه ثقافيه فريده. نحبس المقدمه هنا ونخليكم تسمعوا. بون ايكوت. وي دونك ديما كنبدا لو بودكاست بحال هكا، كنسول لي زانفيتي على شنو هي الحاجه بون سيغمون وقعت في الطفوله ديالك، شي حاجه كياتي ماركون اللي خلاتك تكون الانسان ديال دابا. دونك ما عرفتش واش عندك شي سوفونير اون بارتيكولير تقدر تبارطاجيه معنا؟ J'ai plusieurs souvenirs. Bon, il y a un souvenir que j'ai déjà raconté ديال خويا فاش اول مره غنكتشف المسرح. Mais après مع فهاد لي tu sais que bon, ça fait 3 ans et demi que je suis un peu retiré du monde artistique ou retiré pas complètement, je fais dans un autre, en fait je suis dans une autre sphère mais toujours dans la culture et l'art, mais pas la sphère où ça m'a permis de faire d'autres exercices de mémoire ou de remémoration. Et je crois qu'à l'âge de 4 ans et demi, 5 ans, باقي عاقل كان جدي الله يرحمه كان عايش معنا. Ça, je l'ai rarement raconté, je crois. L'histoire de mon frère, presque beaucoup de gens la connaissent. Mais celle, en fait, جدي كان عايش معنا باسكو الوالد توفى، كانت عندي 3 سيمانات فاش توفى الوالد. دوكو جدي بقى معنا بحال زعما يعود ولدو زعما في الدار عندنا، زعما الحضور ديال الباترياركا خصها تحضر. كانت جدي انسان زعما تري بيو، عنده واحد الهيبه لدرجه ما ماشي هو ينا جامي انتردي مثلا الراديو ولا الغناء ولا، ولكن هكا كانت عاده فاش كيكون هو ما كيكونش الراديو، ما كيكونش الغناء، ما يكونش الشطيح، كيتقنت الصالون في واحد القنت، كيتقنت واحد الطويله ديالو، كيبدا يقرا داك القران ديالو ولا يعقل. mon premier jour d'école دابا انا فين ما كنت كنمشي في الصغير شي حاجه كيعيي كيقول لي يلاه ورا اجي ولدي هكا اجي يلاه شنو درتي. النهار الاول د ليكول باقي عاقل كان مشى تقدا سوق الخميس وشرى لي شي كارطاب وشرى لي لوحه والطباشير وصافي مع خويا وولد عمتي اللي حتى هو كان عايش معنا. داكور. مشيت نقرا ورجعت. انا رجعت من ليكول ونورمالمون العائله كامله حنا 7 بينا خوتو كنتحوموا حداه وكنبقاو نهضروا معاه، ولكن كيحشموا منه بزاف. الوغ وصلت هذيك ليطا ديال هذيك المومون فاش قال لي يلا جواد شنو درتي هذا. وهذاك النهار ديك الاستاذه درت لنا واحد لا فيرسيون ديالها بوحدها ديال لو كوربو لو كوربو لي غنار، كوربو لو غنار، ولكن كيفاش عاودت لنا هي بالعربيه سيتي شي حمامه وتعلب، ما قالتناش كوربو. مبدا وهذيك ليستوار سي كو ديك الحمامه ديما كيجي عند هذاك الثعلب كيقول لها لوحي لي شي واحد من وليداتك ولا نطلع عندك ناكلك انت ووليداتك. كاينه كل نهار كتلوح له شي واحد باش تبروتيجي لي وليداتها الاخرين. حتى واحد النهار كتبكي ومشات عند سيدنا القلاق باللارج، قال لاش علاش كتبكي؟ قالت له هاد الثعلب كل مره كيجي وكياخذ وليدات. قال لا الحمقى، واش بعدا الثعلب يقد يطلع الشجره؟ هاد المره الا جا قول له غير طلع، هو راه ما كيطيرش بحالك ولا. قلت له ياه والله الا ما يقدش يطلع. المهم هادشي كنعاودو كله لجدي. وي لو كونتكست يكون حنا كنحشموا منه بون ماشي حنا، انا كنت صغير مي خوتي والعائله كلهم كيحشموا منه. هو كيجلس بواحد القب بحال هكا وداير هكا القب وكيسمع وحنا اوتو. المهم بقيت كنعاود له
واحد الوقيته تونجاجيت في لا بيرفورمانس، بديت كنمثل. دابا هو الثعلب جا عندها كيقول لها والو حيدي هذا، وانا كنمثل، وهي كتقول له واغي طلع الا قديتي طلع، هو كيقول لها انا غادي نطلع، كيقول لها واه طلعي شويه. المهم تونجاجيت بديت كنبروفيزيون، نقول له، وهي تقول ليه وشوف راه الا ما مشيتيش والله تنخرع عليك. كيفاش تخرع عليا؟ والله تنخرع عليك. تخرع عليا انا والله تنخرع عليك. سي في هذا المومون تخرع عليا نخرع عليك. خرجت من داك التقمص وانا نشوف نورمالمون كاينه الوالده وثلاثه د خوتي وثلاثه د خواتاتي وجدي اون فاس. راسي سين فيد، ما كاين الوالده لا جدي لا خوتي لا خواتاتي، انا وجدي. جدي نورمالمون كيكون هكا داير داك القب الجلابه ديالو، هبطو فريمون هكا، هبطو حشم، هو الحشم. واش كنشوف غير الكتاف ديالو كنشوفو كيديروا هكا كيضحك كتافو كيموت. نايس. Je pense c'est un moment qui m'a un peu défini, en tout cas les choix, c'est-à-dire il fallait que après j'ai rencontré le théâtre conventionnellement ou là les arts vivants, et je sais pourquoi j'ai touché à certaines thématiques qui secouent. Et je crois que ça vient, bon, s'il faut absolument forcer le lien, je crois que ça vient quelque part très loin de là. Bon, ça peut être peut-être forcé, mais في واحد المجتمع اللي كيحشموا، وهذاك جدي راه ما عمرو كنا كنعيطوا له باق، ما عمرو زعما الى انتردي ولا شي حاجه، مي سي جوست داك الشعب اللي حاولوا هما اللي عاطين ديك القيمه ديال ما نغنيوش حداه، ما نعاودوش كلام، ما نقولوش كلام شي كلام قدامه. فوالا سي ان سوفينير اللي الله بديت كنتفكرو. لا زوين، وقيلا انت الوحيد اللي كيعطيني شي سوفينير بريسي بارتيكولير، حيت باسكو حبست 3 سنين وبقيت غير كنفكر غير في الفيلم د حياتي. وي نو افون جو راكونتي، يمكن هرب مني هاد ليستوار هادي، ولا جو لي راكونتي بليتر اون فوا، مي هادي 3 سنين ان فيت باش مزيان تحبس في الحياه، تحبس من شي حاجه اللي نورمالمون انت tu prétends que tu respires en fait moi je prétendais que je pouvais pas respirer sans créer, sans faire de la programmation culturelle, des créations, écrire, mettre en scène, jouer, diriger. Et au final, quand j'étais obligé, au départ j'étais obligé de me retirer, après c'est devenu un choix. En fait ça m'a permis de revisiter, de revoir le film de ma vie, non mais مزيان de toute façon زعما بنادم كي peut se le permettre. علاش لا زعما د حيت راك عارف زعما اغلبيه الناس عندهم لا كونترانت ديال يخدموا باش يخلص الكرا مثلا. زعما si on peut se permettre de زعما d'arrêter toute activité professionnelle. لا احسن اللعب. وي نو زعما لا ماشي كنقول هادشي على لا. اوكي دونك توجور في الباركور ديالك قريتي قلتيها في شي انترفيو، قريتي في لافاك فاس جو بونس عامين ولا عام؟ فلما كنت حراق سي حراق. ما فهمتش مزيان. كنت كنتسنى الكونكور بزاف الناس كينساو بين الكونكور دي ساداك كان واحد العامين، وانا انسكري في المانيا في مونستر في التياتر فيسنشافت، والعام فاش غادي نمشي لالمانيا نقرا هو العام فاش عاوتاني حلو لساداك. دونك كانت سدات شي مره لساداك سدوا الكونكور 2 زون، دونك ما كانوش دي بروموسيون بوندون 2 زون. 2 زون ما كانش كونكور، ما كانش لي زونطري لي ساداك. وانا عائلتي كان كيتسحاب لهم بان درس داك الدرو فرونسي غير باش ندير لهم الخاطر، وميم طون تقيت حتى في المانيا، تقيت حتى في سيونس بو، وبديت كنبريباري سيونس بو غير باش ندير الخاطر. وهما كانوا كيتسحاب لهم ديك الخرجه لبرا، حيت على مود ديك الساعات كان كلشي كيحلم يقرا برا. انا سانسيرمون كنت كنقول لهم وهما راهم عاقلين
زعما ماشي قضيه ديال اوروبا، راه زعما باغي نقرا الدراما. والمشكل هو هذاك اللي انجكت فيا الفيروس ديال لا بويزي، وهذه ولي بسببه انا جيت بريون مات، وكنت جو سيشي لي كور دو المات غير باش ما عرفوش دابا سي لو ميم سيستيم. tu n'as pas le choix de t'orienter انت دابا ليتا كتعمل لوريونتاسيون. alors شنو اللي كندير؟ لوتو سابوتاج. اي اكزاكتومون كنت سيشي لي كور ديال المات وديال فيزيك وسيونسات هذه باش نتوريونتا ليتيرير. باش فامي على ليبوك كانوا ما كيفهموا والو، كيفاش واحد اللي كان كيجي الاول في الاقليم وفهذا وهذا كيفاش في الليسي فين غتوقع الاورينتاسيون ولا كيخرج الطريق. من ضمنهم بون دونك كنتي ادبي في الليسي. من ضمنهم خويا اللي كان زعما مشجعني على التوجه الادب اللي هو ان بويت وليتيرير وهذا، ومن ضمنهم حتى هو التعارض. الوغ كنت كتحاب لهم داك فاش غادي لقيت وصافي خديت ديبلوم ديال الالمانيه وغادي نمشي تحاب لهم غير ديك زعما العشق د اوروبا وداك وانا الصراحه عمرني حلمت ب اوروبا انا كنت باغي نقرا الدراما، فهمتي، كنت باغي نقرا الدراما وكنت لقيتها كنت كنقولها بون ماشي تقليل من الموزمبيق، ولكن حنا المغاربه كنقولوا واخا تكون في الموزمبيق وي فهمتي، كنقولوا واخا نلقاها زعما في الموزمبيق راه ماشي اوروبا، واخا نلقاها في الموزمبيق راه نمشي نقرا. راه هنايا في المغرب موزمبيق اللي كيعاودوا عليها مريقله بين قوسين. ولكن دابا الا هضرت باللغات دابا ولكن كنهضرك بالصراحه زعما اللغات ديال ديك الوقت كنقول وراه تكون في الموزمبيق نمشي وي فهمت لا غيان فوا مي كنقول لك عقليتي ديك الوقت والهضره كنقول داك الوقت ديال انا عندي 17 18 عام، وهما كان كيتسحاب لهم زعما غير بغيت بحال جميع الشباب باغيين يمشيو لاوروبا، وانا بصح ما عمر اوروبا ولا دابا شوف ابخي وليت بريس ان جلوب تروتير راه عشت يعني معيشه ماشي غير جولات، راه عشت تقريبا اكثر من 11 دوله عشت فيها يعني. داكور ماشي غير سافرتي ليها دونك لا الا اعتبرنا زعما 6 شهور، فاش كتفوت 6 شهور كتعتبر عايش. وي فاش كتولي عارف الثمن ديال شي حوايج. لا وهذا الشيء اللي غيشرح لك بان اشاك فوا كون جيتي ريزيدون ا ليترونجي كنت ديما كندير ديك 6 شهور ونهار في هذيك البلاد لا برا و6 شهور قل نهار في المغرب. C'est-à-dire que j'ai jamais vu, j'étais résident officiel, mais j'ai jamais résidé réellement officiellement sur le papier. Je suis résident هنا ولا هنا ولا هنا، ولكن صعيب عليا المغرب شر لابد منه زعما بصح حيت غتلقاني في المغرب كومون جو كريتيك كومون طلع لي غتقول هاد خينا ما حاملش يعيش في هاد البلاد. وي ما عرفتش شكون اللي كان كيقول وي فازي خليك لا زعما كاين اما كتسكن بلاد وكاين بلاد كتسكنك. انا المغرب كيسكنني فريمون ومالغري لي كولير وهادي زعما كيسكنني غير سكي مونبيش دون فير توت الناراتيف توت ان ليتيراتور وداكشي سي واحد سي باغ بور ديفلوري واحد اللغه تاعي عشت. وي فهمت احمر واخضر ونجمه الخضراء غير باش ما نكونش في ديك اللغه تاعياش ما كنقدش نهضر على الحب ديالي للمغرب حيت ولات اللغه السائده تاعياش. اللي بغى شي وسام يدير واحد ليتيراتور ديال الحب الوطن اللي بغى شي الوغ لعفه ما كنبغيوش نديرو، ولكن بصح المغرب ساكنني بزاف كيهوسني وماشي زعما بوغ كيسيون زعما كارير. انا فاش كنمشي للمغرب كان في بالك راه دابا دوبي 3 4 سنين راه كندوزو غير في كلوب د سنوكر و دون دوت تروك كو لو موند د لا كولتور و لي فيرنيساج لي اكسبوزيسيون لي بروميير دو سبيكتاكل ولا البروميير دو بروجي. راه الناس اللي كيعرفوني قراب راه كتكون بروميير برودكسيون راه ما عندي ما داك العالم ما عندي ما ندير. تلقاني في شي كومبيتيسيون ديال السنوكر كنتفرج ولا كنلعب ترونكيل. زعما كون جو بارل هاد المغرب ماشي زعما بديك الصوره الادبيه ديال عشق لي كلوب د السنوكر تما
واحد القهاوي معينين، واحد لي بار معينين، واحد الناس ما عندهم علاقه كاع بالدومين هادو زعما اللي كتوحش الصراحه. فوالا وي مازال نهضروا على هادشي ديال كوتي كوسموبوليتي. اه اوكي. ديك مور ديك لي باساج في لافاك اللي ما كانش عاجبك دو توت فاسون، هادشي اللي قلتي. ما كانتش عجباني لانه مشيت بواحد السمعه د خويا. مشيت لظهر المراز المعقل ديالو وكانوا هيك يعقلوني خو فلان، فهمتي. اوكي. وانا ما كنتش كان ساشون كو هو ما كانش شي واحد زعما معروف، ويتي كان تري ديسكري زعما خويا. اون دي دو موا شي ديسكري، مي هو الا شتي راه ماشي ديسكري يفاسي زعما. انا راه مازال فيها شويه ديال البيان والتبيين شي مرات كيخرج لي، مي خويا يتي تري ديسكري. اي بورتون لقيت واحد السمعه ديالو معينه وماشي ديرونجاتني، سي جوست ما وليت كنعيق بالقلب ديال واحد النوع من النضال، فهمتي. جيت انا لدار المراز، كاين الناس اللي جاو مورا الباك عاد فهموا، عاد عرفوا الحلقيه وعرفوا كيفاش يسيد البنات من الحلقيه وهذا والنضال. انا كبرت مع خويا تما، كنت تقريبا شاك ويكاند كنت كنمشي لليدو، كنمشي للبروبريتاريا وهذه يعني. و بلوس كانوا عندي دي فريكونطاسيون شويه سبيسيال الصراحه. لذلك انا دوزت مع ديك العامين هذا دوزت اولا اول مره غنكون بون لوتونومي بدات شويه ديجا في صفروم، حيت كنا كارين واحد البريتش يعني ما كاينش ديالنا، فهمتي. حنا حدا الدار ولكن كارين واحد البريتش زعما اوتونوم. ابخي زعما اول مره غنخرجوا هذه فهمت الكلمه هذه، اسمح لي. بيتش بريتش برتوش اوكي. فهمت بيتش بحال بيتش ديال اللي زوينه غتوقع لي في الليسي. هو الليسي غادي نجي بحال شي واحد زعما كومون ستار ديال تما في ديك في الصفرو زعما في القرايه وغادي نجي غنولي من لي مارجينو ديال داك الليسي، فهمتي. وهاد وواحد السيد الله يرحمه ويذكره ما فهمتش مزيان البان باردون. وهذا الشيء في الليسي. في الليسي باش نشرح لك كيفاش غنعيش انا العامين د لافاك. اوكي الوغ سي كو في الليسي داكشي اللي خصني اللي نورمالمون غيكتشفوا شي واحد في لافاك، انا عشتو في الليسي ديجا. اوكي فهمتي ديك لانديبوندونس، كوبي لو ليان فاميليال، سورتير من الجلابه ديال العائله، هذه عشتو ديجا انا في وي في الليسي. درت انا قطيعه مع الاب الروحي ديك الساعات اللي هو خويا الكبير. في الليسي تقاطعت معاه، فهمتي. اوكي دونك كنت عارف ديجا البلانات. اوكي ولا عندي ان سيرتان انديبوندونس اون بلوس، وليت كنربح فلوس ديالي في الليسي، حيت السيد الله يرحمه اللي بغيت نذكرو ما عمرني يمكن ذكرتو، سميتو كاين بزاف الناس صراحه كنسى نذكرهم لعبوا دور زوين. واحد السيد اللي هو الاول عرفتي بشحال هادي في الجمعيات كيكون عندك واحد المؤطر سنه انت كتكون برعوم ولا الطفل ولا حسب كل جمعيه كيفاش كتسمي الاطفال ديالها، فهمتي. وي انا كنت في الشعله وكنت في الكشفيه. الوغ في الشعله وكان واحد السيد كان مؤطر وكان عزيز عليا، سميتو السعيد الوطني. ويلي الله يرحمه مسكين مات. انا سعيد بالالف واللام. سعيد الوطن. اوكي اوكي بلان. والله لا الله يرحمه الله يرحمه. نعم حيت كان صاحب خويا وكان، ولكن كنا مصاحبين حنا زعما يعني فاش كبرت شويه وليت 16 عام هذه وليت في سيطاعتي نتاع. وكان عندي واحد صاحبي حتى هو اخر شويه قريب لاج خويا كبرني ولا صاحبي عشيري بزاف، اسماعيل الدخيسي. هاد الجوج سي دي فينومين في ديك التي باتلانز. لو سعيد الوطني كان كيفيق بكري كيشري الخضره وكيبيعها، هذا مثقف فريمون
انسان اللي فريمون قاري مثقف، مثقف في مدينه صغيره، عنده جورنال ديالو كل يوم، كيعرف السياسه وكنناقشوا انا وياه السياسه كل نهار، وبصح انسان زعما وكيبيع الخضره. خضار دونك هذه. شافني مقود عليا شويه ماديا، ويقول لي اجي في الصباح قبل ما تمشي لليكول، يعني قبل ما نمشي للمدرسه مع ديك السته كنمشي كنبيع معاه، كنربح معاه واحد 100 درهم، غير انا كنربح واحد 100 درهم. تخيل كنخرج السيمانه ديالي واحد 400 درهم على ليبوك، يعني جو بارل دو 95 16 96 95. مزيان جود. فهمتي؟ يعني هذيك لانديبوندونس كتولي كتكسبيريمونتي كارو، كتشري باكيتك، شرابك كتشري هذا، فهمتي؟ ما كتضوش. دونك كتمشي في الليسي ديجا في الليسي كتشوف داك، لا كتشوف دوك يلاه كيجيو بالسكوترات ولا بالطوموبيل دباه مسلفه له كيجي يصياد، هذه كتشوفو انت بواحد المتعالي. كتكون عرفتي انا لو جور كيفاش كنت انا واسماعيل تخيسير حتى هو عاود عشير، كنا هذوك اللي كيشدوا واحد الطرف وكيقراو غير لي بوكا وكيتكيفوا ترونكيل، وما عندوش ديك العياقات ديال الخرجات ديال الليسي يتبع شي بان. سي جي جامي بورتون لونفيرونمون اللي كنت فيه وهذه كله ديال باش توري الرجوله ديالك خصك تكون كتبع البنات، تكون عندك كوتر وهذا وكتحيل. فرانشمون سكي ما بيرمي انه ما نكونش في هذا المود هذا، سي لا رونكونتر مع جوج الناس، هاد اسماعيل الدخيسي والسعيد الوطني وواحد الشله ديالهم حفيظ ناجي دوطخ ما غاديش نذكر كل شيء. دونك البنات هما اللي كانوا كيتبعوا كونغو؟ لا زعما كان زعما ماشي ضروري تكون الموف هو انت اللي كدير. زعما ماشي نقول كانوا كيتبعوا، لا صافا كانت بخير، كانت القضيه زعما مزوهره صافا، ولكن ماشي ميعه، فهمتي؟ شي ميعه، سيتي شويه حتى البنات اللي عرفت زيتي شويه اتيبيك روبيل sincèrement. D'ailleurs on garde des bonnes relations حتى دابا باسكو فرانشمون هذيك البنات ديال ديك ليبوك اللي عرفت زيتي اتيبيك هذيك لو ميليو صفريوي تي باتلاند دوالو هذا اتيبيك. اي بي كلكو اكتيفيتي كولتوريل وهذا اللي كانوا كيصوبيونا، وشي سلتات زعما الفاس واش كنمشيو لفاس. راه دايوغ جو لي دي في حاده فاش كنمشيو لفاس الله يهني كان المغرب ديك غير فاس، الله يعاون المغرب. كنمشي لفاس باش كتعبر الفاس يعني راك خارج من المغرب غادي لفاس. فوالا اي الوغ هادشي كان باش نقول لك على دار الملاز. ما عشتهاش بداك الشيء زعما ديك السمعه دار الملاز. كنخرج في الحلقيات، مشيت شي تجمعات، جيتي روكروتي مع الكراس، درت معاهم واحد 4 ولا 5 ديال ديك التجمعات السريه زعما كيقول لك يلاه نتلاقاو في هذيك الاداب في الكلاس 23 تروازيام ايطاج ولكن زعما ما مشيتش زعما بداك الشيء بزاف، ولكن كانوا صحابي اللي عندي اللي زيتي زعما سانسيرمون انجاجي في faut savoir à l'époque كنهضروا على الكومبرادور، كنهضروا على الحسن الثاني اللي باقي عايش الله يذكره بخير الله يرحمه، راه كنهضروا على الحسن الثاني راه حي، راه صعيب لي زاني دو بلان. ولكن حتى التسعينات دونك هذيك القضيه كانت دازت سي لا فان ديال لو غين الحسن زعما 3 سنين الاخريه ديال الحكم الحسن الثاني الله يرحمه. فوالا اي سيتي زعما في هذا الكونتكست هادو. الوغ فاش غادي نوصلوا لساداك غنوصل شاب عاد الحريد كامل. والصدمه الكبيره غتكون هي اللي زاداك. شي حاجه اللي حيت اون توكا الجينيراسيون ديالي وهذه جلي فيريفي، حيت كل واحد سولته على ليستوار ديالو كيفاش جا سانسيرمون ماشي حسبان كنحسب في راسي زعما لي غيزون انا كيفاش جيت وكيفاش صبرت عامين وكيفاش هربت من الدار وكيفاش زعما بعت الحوايج باش نشد الكار، بعت فريمون حوايج الصيف كامل باش نشد الكار باش نمشي نتقيد باش دابس مع مول الطاكسي زعما دباز جمعت معاه بالنص ضربني
بحيت حسب عليا 38 درهم وانا جايب 40 درهم، جاي من صفر للرباط 40 درهم، وحسب لي من الكاميرا هذه 38 درهم، ويمس معايا الله يطول في عمرو حتى هو تفرج من البالكون ديالو هو وحوريه لا سكريتير، هادشي كامل. وكنعتبر بان هذاك عرفتي بحالاش كنت حاب لي غنجي لهذاك ارت اكاديمي بحال فيم، عرفتي فيم اثر فينا كاملين. ما عرفتش شنو هي هاد لا سيري ولا فيلم ولا فيلم فيم. واحد سا راكونت ليستوار ديال دي ستوديون في واحد ليكول دار، فهمتي. اوكي جاي انا كنتسنى زعما غنكون فاهم بان شي اساتذه في شكل طلبه غير نقعه غير هذا، واحد الاداره في شكل، وكاين غير لاك فهمتي، وكاين غير لا كرياسيون على الجهد، وسا بار الكدار وسا بار كو دي كرياتيفيتي. وبين انا اول مره بارطاجيت لي بويم ديالي، عرفتي واحد ما نذكرش سميتو اللي هذا، عرفتي دار واحد الرياكسيون زعما خالتي الله يذكرها بخير، واحد خالتي، وما ديرش هذيك الرياكسيون. الوغ هو وما نعاودلكش على زعما، حيت دابا خصني نهضر الصراحه. واش فيه هاد لا رياكسيون؟ لا كاين واحد الثقافه في المغرب ديال دابا هادشي فات غنهضر بالخير، مي نو انا داك الكليم اونغوجيستري زعما اللي كان مقود راه مقود، زعما اللي كان مكلخ وحمار في الاساتذه ولا في الطلبه راه كان مكلخ وحمار. يكون دابا ولا زوين والناس كيحترموه وديفلوبا راسو الله يعاونه، ولكن كنهضر على هذيك الفتره حيت جو بسيرف شي وحدين تديفلوبا وطوروا راسهم وفريمون فرحان لهم، ماشي زعما ماشي لغه الخشب، فريمون فرحان لهم. ولكن الا كان حمار في 97 راه كان في حمار في 97 وكلخ في 99 بلوتو. زعما كان زعما شي كلاخ كيغين في هذاك ليكول، عرفتوا راه ليكول ناسيونال ليسا داكرا لا سوبيريور دار دراماتيك، راه فريمون شي حوايج اللي تعلمتهم من خويا، راه شي اساتذه تما هما اللي صالحوني مع خويا. انا جيت مقاطع مع خويا فاش نيفو شي اساتذه تما هما اللي عرفوني بقيمه خويا بصح، اللي تقاطع ومشيت تصالحت معاه. اوكي اللي هو انسان زعما مقاوم فكريا وثقافيا، وهادو موظفين ديال الدوله وهذه. وواحد السنطيحه يا خويا، واحد السنطيحه ما نعاودلكش. السنطيحه اللي كانت عندك انت ولا لا خويا، عرفتي وحق الله من الاشياء اللي زعما السنطيحه ديالهم هما الاشياء اللي كنحمد عليها هادو كنرحم عليها خويا بزاف. هو كنت صغير، كنت شي جوج مرات حاولت نتسنطح، دار ليا واحد التربيه ما نقولكش. هكا على السنطيحه ديال الاساتذه. اوكي اساتذه اللي زعما السنطيحه تقدر تكون بوزيتيف و نيجاتيف على حسب الكونتكست، ما عرفتش انا. هي السنطيحه بالي ما عمرها كانت بوزيتيف. جو كومبرون كو دابا بزاف الناس كيوصيو ولادهم يكون عندهم شويه السنطيحه، باسكو ولا الموديل دابا الا ما تسنطحتيش ما توصلش وداكشي. مي جو كوسيون با هاد ليدوكاسيون، يمكن ما عرفتش با انا. هذا سوجي اخر بس نخليك تكمل. فوالا بون جو تراكونت جوست شويه هاد حيت تا كيسيون بونش فيغ دي بو من حياتي انا عاودت هادشي. لا حيت شحال من حاجه كنت باغي نسول فاش كنتي كتهضر مي ان توكا تي لا عاودوا رجعوا ليا. قبل ما بون اللي كنعرف لي زاداك سي سور كونكور وداك الشيء علاش بون كنتي كتسنى لو كونكور دو توت فاسون. مي كاينه واحد القضيه اللي كنعرف انا في الناس اللي قراو في لي زاداك، سي جينيرالمون كيكونوا داروا شي حاجه قبل ما يدخلوا ليها، زعما كيكونوا قراو في شي بلاصه في الجينيراسيون ديالي جو دير لا برومو ديالي اي كخوا موا زعما ولا هذا كليشي. لا زعما ماشي كلشي، ولكن كانوا بزاف جاو بارازار، غير شي وحدين كنحترمهم اعترفوا بها وكيقولوها ما عندهم. الجواد شنو كانت لا رياكسيون ديال هادشي اللي كنت باغي نسول وما كنت كدوي وما بغيتش نقاطعك. شنو كانت لا رياكسيون ديال داك خونا اللي قلتي قبيله كوم كوا فاش قريتي البويم ديالك دار شي رياكسيون في شكل؟ شنو كانت لا رياكسيون الا بغيتي؟
المهم قالها بواحد الطريقه حشمت نقولها، ولكن غنقول انا غنحاول نبدل شويه المهم قال شي حاجه هادشي ما هادشي ما كيوصل لوالو، ما يصلح لك لوالو، فهمتي. كما قال ما كيوكلش الخبز. بحال هكا شي حاجه بحال هكا، كاين واحد اللغه انا السوقيه. كنقرا ولكن ماشي في هذاك النساء واخا. فوالا هذه المهم ماشي. اوكي. لا هذا كان طالب علم ماشي مشكل وهذا، ولكن الصدمه القويه هما شي مدرسين سامحهم الله، شي مدرسين فريمون سامحهم الله زعما. حيت علاش؟ شوف انا كنحترم شي واحد اللي عنده غير شي 2 غرام د العلم وكيبارطاجيه، على شي واحد عنده واحد شي غرام د العلم و4 غرام د الجهل مخلط بشي 5 غرام د السنطيحه وكيبارطاجيو. علاش؟ حيت هذاك هو الجهاز سي ان ايفي باغ اربوريسونس، بحال لي في دومينو. يعني كتنشر معلومه غلطه، عندك 20 طالب، كل 20 طالب هو في عائلته ريفيرونس، فكيمشي كينشر هذيك المعلومه الجهل في عائلته حتى هي ريفيرونس في الحومه، لانه في الحومه راه هذاك ولدهم كيدير دراما كينشروا هذه. ومن بعد كنبداو نتشكاو علاش المجتمع ديالنا ما كيعرفش يتفرج ولا ما حيت اصلا من لا سورس كاين الكذوب وكاين التسنطيح، فهمتي. جو ديفلوبي واحد لا سيتاسيون كنقولها انا، ما عرفت كيفاش جاتني في شي نهار الالهام. اون فوا جو ديريجي سميتو باغ امبروفيزاسيون، كنت قلت وعجبتني ونوطيتها، عجبتني ديال الا شي واحد هضر لك على زيد قول ليه سلمات عليك او بي، الا شي واحد سنطحك بالزيد قول له سلمات عليك او بي. اوكي واي اوكي دي سيتاسيون ديال الجواد. فهمتيها ولا ما عرفتش فهمتيها ولا لا؟ مي زعما الا وصلتي لزاد راك ديجا ما يمكن ما. وي فازي. حيت كاين بزاف كيسنطحوا بالزيد بالزيد وبأو بأف وهذا ويميتريز با او لا. هادشي اللي بغيت نقول. هادشي اللي كنت باغي نقول. الوغ الا سنطحك شي واحد بالزيد قول له سلمات عليك او بي. وي دونك وي داك لو بوين ديال كوم كوا كانوا معاك ناس جايين تما باغازار. كانوا شي وحدين ماشي زعما بون نو با جينيراليزي. وي اي كو او ميم ريكونيس زعما قال لك ما عندي ما ندير، انا ما تقبلتش في الكونكور تاع الجدارميه ولا هذا ما تقبلش المعلمين ولا هذا وجيت هذا، وكاين اللي جا حيت شي صاحبته تما ولا جا حيت شي صاحبو، وكاين صافي زعما قليل اللي كان عندهم واحد شويه اكسبيريونس في عمل جماعوي في المسرح ولا زعما. انا كنهضر على برومو ديالي الاولى. مي هذا ماشي مشكل، هذا ماشي اشكال، هذا ما عمري كان عندي زعما مشكل باش الناس ما يتحملوش انا ضد، بالعكس الا شي الواحد عنده العمر كامل باش يكتشف الاشياء. وكاين الناس اللي فريمون اللي من هاد الناس اللي جاوا بارازر اللي فريمون ديفلوباو راسهم بواحد محيت دو لوتر كوتي كاين عاود من جهتنا حنا دوك الناس اللي جاوا شويه عارفين هذه اللي حسبوا في راسهم شويه وهذه وما ديفلوباوش. وي مي كيفاش انت زعما كنتي عارف بالضبط كوم كوا باغي تياتر ماشي شي حاجه اخرى زعما على سورمون كنتي كتعرف دي زار فيزوال وحدين اخرين علاش ماشي السينما ولا لا ليتيراتور ولا علاش بالضبط لو تياتر من بين لي زار كاملين؟ En fait, c'est pas le théâtre, c'est le drama. C'est-à-dire, ce qui me passionne, c'est le théâtre. كيفاش كتميز بين les arts performatifs. C'est-à-dire, جيت باش نعرف شويه في التمثيل نديفلوبي ليكريتور ديالي، ولكن جيت باش ندير لا ميزون سين. في الاخر اكتشف بان ما كاينش لا ميزون سين في عاود حرير اخر، ولكن ماشي مشكل. سيدير لو باس فينير واحد شويه د الموهبه في ليكريتور شويه التمثيل، وهذا جاينا باش نتعلم. فما كانش عندي شي اختيار يعني مثلا في هذاك لي شونتيون ديال لي 20 كي اون ايتي سيليكسيوني اون توكا في البرومو ديالي، جيتي لو سول اللي ما دوز حتى شي كونكور اخر مورا الباك. Ouais, c'est ça. Je pense que c'est un bon critère باش تعرف واش
واش فريمون لا باغي دير ديك الحاجه ما ولا لا؟ دوز حتى شي كونكور اخر. دايوغ في حياتي لو سول كونكور اللي دوزت الفغي كونكور هو اللي زادك جو بونس. ما عارف الا نسيت شي حاجه. ما نو سي لو سول كون. Je parle pas de postuler ou de candidater pour شي حوايج هذا. مي كونكور سي لو سول في حياتي. وي وي مي سمعت زادوا حتى شي، ما عرفتش واش عندك دي دوني في هادشي هذا، داروا زادوا حتى لا سينوغرافي تما. لا كانت لا سينوغرافي في وقتنا. كاين لا سينوغرافي لانيماسيون كولتوريل. لا اوكي. كانت السينوغرافي كانت من التاسيس. اون بلوس كانت عندنا واحد الاستاذه عظيمه بزاف، اون رومان ولات مغربيه، الاستاذه يوتانا ناسيبلودود. شوف انا ما كنتش غندير السينوغرافي، وكنت كنحتار مع هذه الاستاذه، واخا كنت كنتمناها تكون عندي زعما في التخصص. اوكي دونك كاين شي ترون كومان مورا كتختار وي واش كاين ترون كومان، كاين ترون كومان، ومن بعد كتختار التخصص. اوكي. وهذيك قضيه التخصص قلت العقليه راه شحال من واحد يتي اكسيلون اون طون كوميديان ومشى لا سينوغرافي ولا حيت فيها الفلوس اكثر. راه ما خصناش نساو هاد البيريود، وما عرفوش باقا دابا في المغرب ولا هادي. ما خصناش نساو هاد لي زونجو ديال الاخر التسعينات، وحنا في لا فاز ترانزيتوار مع نوفو غين. وفي ليبوك ديال الى حسن الثاني راه كانوا لقاو الحل هو مدرسه المعلمين باش ابسوربيو واحد لو طو دو شوماج. راه هادشي كنساوه حتى. راه كانوا الناس راه باش انك تختار شنو بغيتي راه خص تكون كاميكاز. راه الاغلبيه كانوا كيختاروا pour des raisons pragmatiques voire même parfois opportunistes. راه ما بغيتش نذكر اسماء، ما كاين دي جون كون ا بيردو اون طون كوميديان. انا قراو معايا دي كوميديان بيتيتر parmi les meilleurs اللي شفت في المغرب، مشاو داروا حاجه اخرى غير باسكو كاين دي كونترانت سوسيال ايكونوميك. فهمتي ديال هنا كاين الفلوس بزاف، هنا كاين كوميديان ما عندوش فلوس. فهمتي راه كانوا اختيارات شي مرة مبنيين غالبا، ماشي غير شي مرة مبنيين على جو بارل د هذيك ليبوك، مبنيين على هذا الكوتي خبزي. de toute façon كاين واحد المشكل في الانفو، حيت في الانفورماسيون، حيت انا مثلا ما كنتش عارف كوم كوا كانت زعما كانت بوسيبيليتي باش دير لا سينوغرافي في لي زاداك. بون سوري ايتي اون اوبسيون. كانت وي كانت من الاول جو بونس من الاول. مي بون هذا مشكل جينيرال ديال زعما لي زانفو اللي كيوصلوك ولا اللي ما لي زانفو ديال وي. دونك دابا ندخلو في السوجي. واخا سيدي. بون قريتي في الرباط في زادك بيان سور، موراها بقيتي فيها. هي فين نشأتي دابا تياتر؟ ما عرفتش واش الاول مع دريسك 6 مي اون توكا. نو في الاول سيدي دابا درتها مع دي جون من واحد لا برومو اللي جاو. كانت عندي علاقه اكثر مع لي برومو اللي مورايا. اون فيت كاع هذوك لي مارجينو اللي كيجيو لي زاتاك، اون فيت فاش كتجي خصك واحد الموديل كيقرا تما وهذا. وكما انا جيتي ان بو متزعم التيار الهامشي، فهذوك المهمشين اللي فريمون زوينين. حيت علاش سكو جو روتيام لي زاتاك سي واحد لو فيكو بيناتنا واعر. دوكو كانت عندي عليا مزيان مع سميتو مع غسان الحكيم، حمد حمود، محمود الشاهدي، ولا جينيراسيون ديالو فيها طريق الربح، امين ناسور وهذا. ولكن كان اللي كان عندي زعما ليان دو بروكسيميتي وكانوا تقريبا كيبادوا نفس الشعور ديال لا فراترنيتي، بحال انا شي اخ كبير لهذا. هو غسان الحكيم، محمود الشاهدي، فاطمه زهرا زميل، حمد حمود كما قلت، ياك ما نسى شي واحد، ساره رغاي ان بو. de toute façon الناس كانوا مين ستريم كانوا في الجينيراسيون ديالي في البرومو ديالي. كانت جميله الهوني بالضبط، ايمان رغاي،
عاد من بعد غتجي جينيراسيون ديال الزعيمي فيصل العزيزي هادو ابري الكرياسيون دابا تياتر. مي كنقول لك الكرياسيون دابا تياتر تدارت في هذا السيركل هذا اللي او توت فاسون هما اللي كانوا تايقين فيا زعما ما كان حتى شي واحد تايق فيا زعما باش نكونوا يعني التيار الرسمي ما كانش شي واحد تايق في البروجي ديالي يعني تبعوني غير الحماق زعما تابعين جيلا بالنافخ زعما الحق يقال تبعين وصدقات هذا الحلم دابا تياتر. دوكو وليت كنوسع اكثر المجال ديال جو ديغي با الريكروتمون مي ديال لا كونتاميناسيون ديال فين ما كان شي جون زعما اللي محتاج ان اكومبانيومون ولا محتاج يكون الى بارتيان واحد لا ستركتور كي بوتيتر لو سيرفير هادي كان مرحب به. دونك شكون زعما واش داكشي ديال الفينانسمون لا لوجيستيك داكشي كامل واش لقيتو فيه مشاكل في الاول ولا سيتي بلوتو فاسيل؟ واش غادي نقول لك زعما انا جيتي تري شونسو باسكو ديجا في ليساداك انا كنت جافي انونسي زعما ليدي دابا تياتر في لا دوزيام اني جو كرو يعني في 99 ولا 2000 j'avais annoncé زعما علاش خدام زعما j'avais des projets زعما ديجا كيقولوا هذوك بي ا دي بري ا ديفوزي زعما وانا في ليساداك. Mais j'ai eu de la chance de rencontrer des belles personnes et des personnes remarquables, généreuses, le savoir, qui m'ont recommandé ou qui m'ont soutenu. J'ai eu de la recommandation de Richard Brunel اللي كان جا خدم معنا ومن بعد رجعت مشيت خدمت معاه في فرنسا. De Peter Brook, de Fadel Jaibi, هذوك les trois زعما الاولى les trois premiers qui m'avaient marqué. En plus شي وحدين اللي كان بقى معنا كان بيناتنا بقى الاحترام بيناتنا في ليزاداك malgré les différences حيت فوالا alors في ليزاداك malgré les différences مع سميتو اللي في ليبوك فاش كنت ستوديو كان واحد الاحترام جميل مع سي عصام اليوسفي حمد مسعايا مع سيد احمد الدري واخا ما يبقاش في ليزاداك فاش جيت هادو دي جون زعما لوكو اللي كيمون soutenu زعما moralement ne serait-ce que par me recommander à des lieux de financement. Mais le premier, زعما je reconnais qui m'a vraiment soutenu comme une sorte de mécène culturel, c'est le Goethe ديال الرباط et en la personne ديال Dieter Strauss qui était le directeur اللي جا واحد لو جو يلاه راجع من فرنسا عنده واحد لي تروبادور تابعينو il va me donner un financement assez intéressant pour créer mes premiers spectacles. Donc c'était une résidence ou là chez Haja. Oui, après انا كنت اختاريت à l'époque اختاريت dans pas mal de sélections à l'échelle internationale عرفتي كانوا ماشي دي كونكور c'était des sélections de projets. وحده كانت sélection ديال 13 artistes francophones, j'étais parmi les 13 في niveau mondial. وحده كانت une sélection مع رويال كورت اللي كنا شي 21. Au début on était une centaine, après ولينا غير شي 7 بينا. في رويال كورت à l'époque ديال هارولد بينتر ديال ديفيد غريغ ديال ابريل دي انشيليس هاد et puis j'ai bénéficié من هذيك la bourse d'Allemagne d'une très très bonne formation en direction artistique auprès de Roberto Ciulli, le théâtre Mulhamed Darour, ce qui m'a permis de côtoyer de près les créations d'Alain Platel, de Pina Bausch. كان عندي la chance d'être في التياتر زعما كنخليه عندي فري باس زعما كان كيسميو غاستريغ يعني ضيف الحكومه ضيف jeune artiste هادو سي دي à l'époque زعما كنت je passais زعما facilement في des sélections هكا de résidence à l'international, des résidences de 6 mois, de 2 ans هذا ما زعما انا كنت كنتفاجئ ديال ما عمرني ما تقبلتش في شي حاجه à chaque fois quand j'ai postulé un truc وغير بالضحك شي مرات
دايوغ هذيك اناليز ديال هذاك. رول سيتي بالضحك. سيتي واحد الدري صاحبي الله يذكره بخير كيتي ماناجر في بريتيش كونسل اللي كيقول لي المهم ما تخسر هذا كيخسر حيت هو صاحبي من البولفار وهذه طريق هشام القباج كيديفوني ماناجر ديالي ديك الساعات مع البريتيش كونسل. هو اللي زعما كيما فورسيها بوستول كيقول لي راه هاد الناس راه جاو بغاو راس انت ما كاينش في المغرب وما بغاو. كان ديك الساعات في المانيا قال لي عاوتاني راه صيفطوا لنا عليك وهذيك وهما بقاو كيسولوهم هذيك اليز دودسون كتقول لهم بغينا هذاك جواد السناني. كيقول لها جواد السناني راه ما عرفها مره في رومانيا مره في المانيا ما عرفاش فين. وهو مسكين هشام قباج هو اللي صيفط له غير دي زيليمون دوسي هو اللي قال دار الدوسي ديالي قال لي صافي راك تقبلتي زعما. Et je savais pas que j'allais être pendant 2 ans artiste résident des courts ونستافد بزاف لي سكيلز بزاف الحوايج ما غير هكا غير بالنية خلاص. ما عرفتش واش هاد القضيه هادي جينيرالمون حاجه فاش ما كتكونش واخدها او سيريو عاد كتصدق جينيرالمون في الحياه. ما عرفتش واش لا لوا دو مورفي، ما عرفتش كتعرف ديك لوا ديال لا سكو جو سي بوتيتر دابا نهضر معاك بواحد الهضره ديال شي واحد اللي حابس في التسين وكيعاود يقرا في حياته. كنعاود نقرا فيلم د حياتي راه قلتها لك شحال هادي ما نقدش. شحال هادي راه كنت كاع كنحشم نهضر على هذا الشيء اللي درت. مي دابا حيت وقت عندي شويه الشجاعه نقول ربما حيت انا اون فيت جو بونس ما عمرني كنت داك لو باسكو جي ايتي لو بون اليف في الديبي في الصغر وبالعاني اختاريت نكون لو موفي. انا عاودت لك هذاك ديال جو سيشي لي كور بالعاني حيت ماشي كنت راه خويا فريمون راه قراني مزيان ولكن انا تكاسلت باش يردوني ادبي وانا كنت كنضحك على هذوك اللي كيتسابقوا على النقطه. عمر مثلا وسي سا المشكل ديالي في لساتاك سي كان واحد ليسبري ديال التسابق على النقطه والتبحليس على النقطه. انا داك الشيء هارب منه فهمتي هارب منه بشحال هادي دوكو سافوزي واحد الديكالاج انه ما عمرني تسابقت باش نكون نمبر 1 ولا زعما نحضي شي فلته ولا شي همزه خصني وسبحان الله سبحان الله سبحان الله كيجي جدي كان كيقول واحد المثل كيما نقولوش دابا كيدير بزاف ديال السونسور جواد وكاين حيت كاين كيسمعوا غير سير على الله ماشي حتى الا كانت شي حاجه في شكل نقدر نحيدها. اوكي خليك بلاش. المهم ندير اسباس نقولها لك واسباس ومن بعد نتحيد نقول لك اوه اسكاليتد كويكلي. اوكي ما كنتش عارف لهاد الدرجه هذه مي بيان سور غنحيدها. حيدها لانه ولكن كي كوريسبون معايا بصح. واش بلاتي واش جدك هذيك جدك ديال قبيله؟ لا ماشي هذاك خصني نعاودك جدي فوالا لا وكانوا صحاب اوكي كانوا صحاب ما كنتش عارف هذا القول هذا تتفاصل مزيان نزيدها في الثقافه العامه. زعما اللي دابا نهضروا بهذه الهضره ديال الفاتاليزم هذه زعما اللي مكتاب لك سي بور زعما قبيله انا ما بغيتش نقاطع قلتي زعما اللي ما عندوش يمكن شي انا فاش درت لا روتريت ديالي راه ماشي زعما عندي الامكانيه باش نسيبورتي راسي راه هكاك واحد لو بيف واحد حاجه واحد الترنون في دماغك ماشي يقول لك لا اسمح لي زعما سي با قضيه يمكن سي با فورسيمون ايكونوميك فاش tu peux te le permettre تقدر تكون انت زعما حتى لي ريسور بسيكولوجيك باش تقدر تدوز شي لعيبات زعما تدوز الحزقه شي با انا زعما دخلت فيها كلشي هذيك te le permettre زعما ماشي بالضروره ايكونوميك. لا وي عندك صح انا كان عندي زعما فريمون واحد لو بوزوان فيتال انه نعطي ديستانس مع
مع بزاف ديال السفير ومع العالم ونعيش مرضي بوحدي ونعيش الهواس ديالي بوحدي ونعيش المراجعات ديالي بوحدي وبخير فهمتي. اي ابخي اكتشفت راسي بان شحال هادي ما شطحت وليت كنشطح فهمتي بلان فهمتي. شحال هادي ما ضحكت ما تبسمت وليت كنضحك كنتبسم سي بيان لا سي ليسونسيال وي وي زعما وي يلاه سيدي شي سؤال اخر زعما تقدر تسول انت هادشي سي انفورميل ما كنسوقش زعما دونك وصلنا لدابا تياتر هضرنا على فينانسمون داكشي سمعتك ما عرفتش فين سمعت دي زونترفيو شي لعيبات بحال هكا قلتي كوم كوا دابا تياتر سيتي ان تياتر élitaire وماشي élitiste bon apparemment théâtre élitaire مشيت تقلبت عليها سي une citation ديال ولا سي une expression قالها جون فيلار شنو هو الفرق بين élitaire و élitiste pour toi واش دابا تياتر زعما اسمح لي نكمل لا كيسيون خليك نعم واش دابا تياتر تا هو داخل واش في هذا لو كورون هذا ديال التياتر سيتوين هاد لو تياتر سيتويان انا باش نكونوا الحقيقه التاريخيه جامي تي اون فيت جيتي با امبالي مي سيتي ان شوا اللي فرضاتو لا كوليجياليتي وهذا لو مو سيتويان لو مو سيتويان j'ai rien contre زعما مي de rajouter citoyen à دابا تياتر بحال كيفاش نقول لك بحال تقول شي واحد الحاج المسلم فهمتي فهمتك stating the obvious c'est زعما دابا سي inclus ou je pense que pour des raisons peut-être à l'époque حتى انا كنت عيان في الماركتينغ والكومونيكاسيون ou d'autres qui étaient à دابا تياتر qui avaient rejoint يعني parce qu'il faut savoir بان هضرت لك قبيله على دوك الواله الجميله امين ناجي وكمال كاظمي الواله وغسان وهذه اللي قلت دابا عاود اشاك فوا كانت اون فاغ بريسك شاك 3 4 عاد جات لا فاغ عاوتاني ديال عاوتاني دريسك ستيكاس اللي معاها دابا تيات سيتويان واش وي دابا تياتر دونك مازال كاين دابا ما تما جو بون ايدي واش دابا الناس عرفتي الناس كيعرفوا دابا التياتر قبل ما يكون اوكي كرياسيون دابا تياتر ا كري لو بروغرام دابا تياتر سيتويان ولكن باش نعطيو الحق لكل واحد فاش تكري دابا تياتر سيتويان راه ماشي مع الوالا مع اون فاغ اخرى داكور بلوس لي زونسيان كيتذكروش بزاف وهذا فهمتي اللي اغلبيه اللي كيعرف فيهم هو اكسيكس وكاين بزاف الناس ما كيعرفوش مثلا امل ابو العازم سلوى ابو العازم بين وكاين ايمان الزروالي عرفتي اسمح لي راه دابا عندي اصلا صحيا عندي مشاكل الميموار راه غادي نصدق جد عليا الحل عندي كنسمحوا لي كاع دوك الناس الكاسون اللي يرمز لها لو بينوم كسيكس سنان وجواد مي هذا البينوم راه ماشي زعما حنا هما اللي كنديروا راه واحد الخليه النحل غريبه وبيان سور فيها واحد الكوليجياليتي وفيها وشاكان في سي كاركتير سي فري كو بوتيتر غيكون عندي انا بلوس دانفلونس ودريس بلوس انفلونس في واحد الجهه وهذه ولكن راه الصراحه كيتناقش هادشي كامل في مجموعه كامله لو مو سيتويان الا ما خفتش نكذب جو بونس كان عزيز على دريس بزاف لانه حتى كان كيستعملوا حتى في لدرجه هو كان كاع لو ميل ديالو فيه سيتويان كريتيك سي جو مابيل يعني جو بونس كو لو مو سيتويان سي دريس سيكس هو اللي لعب لو رول باش لو راجوتي اوكي moi sincèrement ما كنتش متفق ولكن بور غاردي واحد ليكيليبر ما كنتش متفق مي او ميم طون ماشي زعما عندي شي حاجه ضد جو بور سيتويان مي je trouve que c'est redondant d'être d'abord citoyen. Et je pense qu'il avait raison parce que pour séparer
la compagnie d'Abba Théâtre, le programme d'Abba Théâtre citoyen. وكان جات عليا كان سميناه لو بروغرام دابا تياتر وهذه ما غاديش تتباع وتشرى مي جو بونس كو سيتي انتيليجون que c'est que je pense que c'est Idriss il a marché alors le programme alors contexte ديالو جا كان جا après واحد الكولابوراسيون الاولى بيني وبين دريس في واحد البتي لابوراتوار qui s'appelle le Bocal Agité je pense 2007 اللي كانوا expérimentation d'un binôme écrivain metteur en scène انا الصراحه j'avais pas mis en scène le texte de Driss j'avais mis en scène un petit texte ديال اللي كان صاحبي à l'époque بزاف ديال هشام العسري et à ce moment-là Driss قال لي voilà j'ai un texte pour toi ou il m'avait déjà proposé d'ailleurs واحد deux textes صراحه m'intéressait pas قلت له est-ce que tu زعما قلت له الصراحه دريس qui m'intéresse le plus انا عاد je viens de vivre واحد l'expérience اللي une production كبيره وفينالمون فاش جيت نلعبها في المغرب لعبتها غير 4 المرات sincèrement créer des spectacles les faire tourner في المغرب je pense pas que c'est le combat qu'il faut mener d'abord par contre on peut commencer collaboration par la mise en scène d'un texte que je te fais une commande d'un texte on échange ولكن est-ce que tu es prêt à t'aventurer معايا à trouver un espace هنا في المغرب في الرباط n'importe lequel un théâtre un petit théâtre وهذا et on crée فيه واحد لا بلاتفورم قلت لقيته هو طايب من هاد الجهه هو alors اتفقنا انا on travaille sur il mais en même temps كنفتشوا على شي سباس من حسن الصدف جا nouveau directeur de l'Institut français François Viadon qui était tout à fait معايا في الخط في هذه القضيه ديال il faut créer un lieu de rituel oui. Et en plus, Driss avait déjà صراحة un bon accès, une bonne relation, une bonne réputation au niveau de l'Institut français. صراحة زعما كما كانش دريس ما يكونوش تسهيلات داكسي جو بونس حيت بون انا كنت معروف ولكن معروف واحد لو سيركل فيرمي فهمتي وشويه بلوس على الانترناسيونال كوم ان جون كي مونت شي لعبه بحال هكا د الماركتينغ ديال داك لي جون اللي طالعين هذا فهمتي هي انا نقول لك الصراحه ولكن في المغرب غتلقى كان كيعرفني مثلا دريس كيعرفوني واحد النخبه كيسمعوا عليا درت شي حاجه هنا درت شي حاجه هنا ولكن الصراحه ما كيعرفوش ناس ولو سيركل ديال اللي تياتر زعما اي سي هادشي طاح مزيان الوغ هذاك فيكس واحد النهار مشيت نشوف واحد الفيلم وانا نقول وانا نتفكر هذه ديال اون بو فير دو تو تياتر مي تو ني با تياتر وانا كنشوف واحد لا بروجيكسيون في ديك لا سال جيرار فيليب لا سمح لي قلت له comment il a بغيتي تعاود لا سيتاسيون اللي قلتها tout est théâtre on peut faire de tout théâtre mais tout n'est pas théâtre ok c'est bon كنبروسيسي قبل ما ممكن تقراها في بزاف المستويات انا قريتها في المستوى فاش هذا انه انا هاد البلاصه فين كنتفرج الفيلم شحال مره كنجي لها ما عمري نثبت بان ممكن نردها ان ليو دو تياتر سيدير ليو داكسيون ونقول دريس صافي لقيت ليسباس شنو هو جيرار فيليب قال نو جيرار فيليب ماشي مشكل غادي نتقاتلوا معاه effectivement مشينا عند FX il y a un accord comme quoi on est capable de mener un programme une semaine par mois et qui nous ouvre les locaux pendant tout le mois pour les répétitions et les préparations mais une semaine par mois ils ouvrent les locaux le public et صراحه مشينا لقيت السميه ديال دابا تيت سيتويان جو بونس الا عرفتي سيدريس هو اللي دار دابا تيت سيتويان et aider bien sûr à l'époque كانت معنا ايلا مرابط وامل ابو العازم هادو كنعقلهم زون énormément
Maha Sano, exactement. كنت كنتفكر شكون. Maha Sano. Et sincèrement, j'ai un problème de santé في هذا الشيء ديال الميموار زعما غير لا ماشي ماشي مشكل. نفكر هذه بصح عندي مشكل ديال مم. voilà. Et on a lancé le alors on a séparé زعما انا كنتزعم ديك لي الارمي ديال التيران اللي كتريبيتي لك هذا ومعايا ايمان الزروالي ومعايا واحد الشله ديال واحد المنتخب ديال لي زارتيست ودريس معاه امال وايلا في لو كوتي كنا كنسميو الجناح السياسي والجناح العسكري. الجناح العسكري انا والجناح السياسي دريس. و فريمون هذيك لاصوص طلعت افيك واحد زعما فاش كتجتمع النوايا الصادقه وديك واحد لونفي سانسير وهذا زعما دي ميراكل بو اريفي. Et en fait, on avait la présence de François-Xavier Adon, qui était un directeur incroyable, un directeur français hors norme. الله يطول في عمره تا هو. والناس ولاو دابا شنو يوقع ولي واحد التساؤل اخر ديال نتوما التياتر ولكن ما كديروش غير التياتر كديروا لي كونسير كديروا لي ديبا كديروا. Et en fait, الناس اللي ما كينتبهوش سي كون جي écrit دابا تياتر je l'ai pas écrit بتي اش. Tu fais attention à comment ça s'écrit, pas théâtre. Oui, bien sûr. C'est-à-dire le lieu d'action. Là, ça m'a chouf. نقول لك انا الصراحه لو تياتر لو كرون تياتر مون كيقنطني. وي راه صعيب عليا نتفرج انا في المسرح والله الا صعيب كنتعذب. نقول لك الصراحه زعما كندير المسرح وكندير شويه الشطيح وداك الشيء السيرك مي المسرح هو اصعب حاجه صعيب عليا زعما خصني نسافر ولا خصني ماشي حقرا شنو ولكن فريمون صعيب كنقنط وي كيقنطني دوك يمكن هادشي اللي عاوني انه كنفهم واش وي فازي قلت لك هذا هو ليستوار زعما شويه لا جونيز يمكن نكون زابيت شي حوايج ولكن خارج عن ارادتي ديال جوج ديال دابا تيات سيتويان. وي ما جاوبتينيش على الفرق بين كيفاش شنو هو الفرق بين élitiste et élitaire بالنسبه لك. Élitaire, c'est-à-dire quelque chose qui a son زعما son nom qui élève. ماشي élitiste déjà je me méfie de tout ce qui est isme ou ist. C'est-à-dire que كاين واحد النخبه معينه فهمتي داخله في الاسم يعني ديال لو سافوار لا كونيسونس. alors إيتاح c'est-à-dire شي حاجه اللي هي كتنتخب او كيفاش تصطفي ماي كي إليف فهمتي. ودوكو حتى لو شوا ديال لو تياتر إليتير انه ما كيعطيش ماشي باش نكونوا بور توس خصنا نكونوا بوبوليست ولا نكونوا كنديروا شي حاجه كوميرسيال. On peut faire quelque chose qui est élève, qui est élitaire, mais pour tout le monde, mais pour l'élite. Oui, oui. Par contre, ce qui est élitiste, ça veut dire déjà il est désigné à l'élite. Ce qui est élitaire n'est pas forcément désigné à l'élite. Oui. نقدروا نديروا حاجه زوينه الشعب نقدروا نديروا الجاز في التقدم. انا غادي نحيل لك لواحد المهرجان مغربي جميل ممتاز رائع سلام قول لي اللي فاش كيجي شي يدير التقدم الفلاسين ديال التقدم وي هادشي ايغونيك كنتسنى شي السميه ديال بصح. فهمت وي عرفت علاش كيجيب داكشي ديال لي زافريكان والعاده في التقدم كيجيب ستاتي وفي السويسي كيجيبوا سميتو الاخر فهمتي. alors que ce qui serait vraiment génial c'est d'emmener Bébé King التقدم والستاتي في السويسي. ça va être original. ça peut être élitaire pour tous. bah voilà élitaire pour tous هو ملي كتجيب بيبي كينغ التقدم هذا هو élitaire. وي مي فاصون ديك لاسين واخا كانت قريبه لكلشي. هادوك الناس ديال كاع لي كارتي كانوا كيمشيو بيبي كينغ ولا سونتانا ولا
ماشي كنقول راه مزيان. كتجيب التعادل انت كتجيب التعادل. مزيان فهمت. اوكي. وي وي قلتي زعما هادي على الهامش، قلتي كوم كوا جيرار فيليب ما كانش مديورها فورسيمون التياتر حيت كانت صغيره ولا شنو؟ C'est une scène de conférence et de projection cinéma. وي وي الوغ خصك داوز باش تكري لا شي حاجه ان سيتو، يعني تادابتي دي سبيكتاكل دو تياتر دي كونسير ان سيتو تما، فهمتي. دو كون سي ادابتي لهذاك ليسباس. وي اللي كان صغير. وي اي اون بو فير دو تو تياتر. وي وي de toute façon à un moment donné وقيلا في 2015 ما بقيتوش زعما ما بقاش دابا تياتر في جيرار فيليب ما حيت سيتي كوا جا توجهات جديده ديال الاداره ديال المدير ديال الياف اللي هو بغى ينقص الوتيره. حنا كنا كنقولوا هذاك داير ممكن نذكر سميتو لانه والله شنقول لك الا ما فيهاش زعما هادي جو بونس با فيها. Non, parce que non, écoute, j'ai rien contre la personne, mais il a commis un crime. والناس دابا الناس ما حسوا هذه. دابا في المغرب كاين واحد القضيه، حتى كنفقدوا شي حاجه عاد كنحسوا بقيمتها. دابا المشكل هو بزاف ديال سوا ديزون كوليغ ولا هادي كانوا كيحابوا باسكو كيتحابوا مون ايتي بريفيليجي، كيتحابوا من داكشي فيه باك صاحبي فلوس. الوغ خرجنا كاملين بديدات ماشي فلوس ولا هادي، وحنا داك القرع كنشطولو. D'abord, au mushkil, il y avait des gens qui prétendaient qu'ils pouvaient faire mieux que d'Abba Théâtre. Très bien, mais faire mieux que d'Abba Théâtre, tant mieux pour tout le monde. Mais je ne suis pas d'Abba Théâtre pour dire que je peux faire mieux. هذاك الحماق ديال ويلي غاد تسنى بحال كنسمع الله يسمح ماشي حق لو ديريكتور برنار ميي جا قال لك اسيدي بغا دايوغ لا ريونيون بيسك ديك الساعات كانوا بداو لي المشكل ديال الميموار، كنت كان اونغيستري اوديو لي ريونيون جو لي اونكور هذيك لا ريونيون الاولى. بغا قال لك يرد دابا تي سيتويان غير بحال 3 فيستيفال في العام، 3 مومون في العام دو فيستيفال. il va ramener de la grosse production française au Maroc ونخليو له لابيل دابا تي سيتويان ما سمعت avec un budget énorme qui peut ramener de Marseille parce que si dans les contacts de Marseille ديك ساعات مارسيل كتبريباري راسها مع كابيتال لعبه. قلت له انا راه le projet c'était de développer le rituel d'une semaine à plus, c'est-à-dire d'habituer le citoyen ديال الرباط ولا du passage à Rabat انه يشوف de la programmation اكثر من سيمانه، ماشي تسنى سيمانه في الشهر. نطلعوا شويه الوتيره العشر. انت كتقول لنا نحيدوا كاع ونردوها غير 3 مومون دون لاني 3 في زعما كيما شوندي معنا نعطيكم 3 لي فيستيفال بدي مويان وبدي de tête d'affiche françaises qui viennent travailler avec les petits Marocains. Oui, ça va inclure la photo, l'état, parce que c'est un doute, je dis pas qu'il y a la photo. Et je dis que non. Du coup, là, qui dit non, là, ça fait la logistique, que j'ai la salle qui est là. Ah, la salle qui est là, ça a les artistes qui jouent dans la salle, juste pour montrer qu'on n'était pas là. فهمتي باش واحد ضرب من تحت الحزام كما كنقولوا كيحل لاسان جوج سوايع قبل باش تبانوا et je reconnais que j'étais très réactiviste. زعما ما ديك الساعات خديت زعما لو فيتو ديال لو كرياتور دابا ديال هذاك اللي ديال الاولاد دابا تياتر واللي جمع عليها. et c'est vrai ça c'était une maladresse de ma part. J'ai surpris tout le monde par la suspension des citoyens alliés. Avec les publications que j'avais partagées comme communiqué. Il n'y avait que des gens autour de moi qui étaient au courant. Ça, c'était le caractère d'Yali de Déclour. C'est-à-dire, نقد نبان très doux, très doux, كان كتجيني واحد
واحد الجفله كنجفل ما كنفهمهاش. Et c'est vrai parce que je sentais qu'on était touché في la dignité ديالنا يعني حتى الطريقه باش كان كيهضر معايا ما فيهاش احترام حيت كان الناس اللي حضروا في هذيك لا ريونيون شافوا كومون يم بارلي وكيفاش زعما جيتي تري جونتي وما انا زعما في هذوك المواقف راه نقد فاي كي درتها نقد ندخل معاه بينك زعما فهمتي مي زعما كان كيشوف زعما سي با ما مونكي انا مي لا مونكي كاع لي بيرسون قدامو جاتني كاع ديك ليستوار ديال كيفاش الناس تاقوا فيا وجاو هادي وكيفاش الناس يزون روجوان سو بروجي وهذا السيد يفيان يعلمني ولا يعلمنا كيفاش نديرو فهمتي شويه كان فيها بزاف الحقره اي سي فري كي جي رياجي بواحد لا مانيير شويه ماشي رباطيه زعما رياجيت بواحد لا مانيير يمكن فيها تخت الاصل ديالي فهمتي ما رياجيتش كنهضر معاك باللغه ديال زعما رياجيت بالترباطيت فهمتي وي فهمت فوالا كنت رياجي بطريقه رباطيه ساعه كون شويه مفور باطي تفضحت رباطين اللي كيسمعونا لا شوف سي با بيرسون لا كنهضروا لا اورال وعادي زعما كنهضروا شوف انا راه خدمت على لو كليشي فهمتي راه الناس كيفول زعما سوا ديزون se démarquer comme étant progressiste, postmoderniste, en excluant le cliché, même pluralité dialogue, le cliché existe en nous, dans notre expression. J'ai aucune gêne à parler des clichés, et ça n'a aucune offense. Ce que j'essaie d'éviter, c'est de faire associer Rabaté à une image négative, ou associer Anjaoui, au contraire, باش ما ديرش داك ما تركبش عليا ديك لي زيكسكيوز ديال سكون رباطي الا قلت شي حاجه دو ليز ماجيستي ما تخافش مي فاصون جو بونس راه متفق معاك اوكي دونك هضر على هذا البوين شنو هي شنو كان لو بروسيسوس كرياتيف بعدا بغيت نسولك واش وقيلا الا بقيت عاقل كانوا دي سبيكتاكل دو رو ديال دابا تياتر شي وقيته وي Oui, on faisait de temps en temps, mais parce que كان أنا عندي واحد القضية أنا كنت درت لي سبيكتاكل دو رو في لي دوبل j'ai occupé des espaces publics que ce soit في الرباط que ce soit على برا في أوروبا que ce soit في الشاوان ولا هذا mais بوليتيكمون انا كنت كنقولها ديما واحد الوقيته ولات لو سبيكتاكل دو ري ولا بانكيبل فهمتي فاسيلمون ماركتابل فهمتي ولا على مود ان فيت لو سبيكتاكل دو ري اون اوروب عنده واحد لو بوزوان اورغانيك اللي جا منه اللي نورمال اللي لوجيك انه يا بوكو ديسباس conventionnels que tellement il y a d'espaces conventionnels qu'on veut créer le retour à la rue. Et c'est logique. Mais في المغرب déjà on n'a pas d'espace conventionnel. فهمتي وجيت تقول انا كندير الديمقراطه ديال سميتو باش نمشي للشارع وهذا je n'exclus pas ماشي ضد ماشي كنقول il faut pas avoir mais il faut pas non plus dire que حنا كنديروا le spectacle de rue وتخرج لي داك لي مو ديال fundraising ديال dans la rue on va vers le public créer la proximité avec le public et démocratisation هذاك الشيء راه غير تسنطيح عمي راه غير تسنطيح pour fundraising pour séduire واحد تكنوقراط ما كيفهم والو في l'histoire de l'art اللي غيقول tu fais quelque chose Yacoub Mansour tata dans la rue c'est génial in the street راه يسمى شي لعبه بحال هكا نطيح اللي كنهضروا عليه قبيل la réalité marocaine il faut d'abord occuper les conventions les théâtres il faut occuper les musées les vrais musées si on peut dire vrai il faut occuper les vrais espaces conventionnels ملي يكون عندنا واحد tradition
كو هذاك مسرح محمد الخامس هو مطرح ديال الشعب ديالنا ماشي ديال الناس اخرين. هذاك المسرح لاله عائشه ولا هذاك المسرح ما عرف شنو قرطاخنا ولا ديال الشعب و سي دوفونو ان ريتويال اي كون ريوسيس هاد لو كوتي فوندامونتال سكي دون سكي لا سيتي سكي بوليتيكمون لا سيتي ديك الساعات le besoin va devenir organique de revenir وديك الساعات تقول لي جو في ايلوج الحلقه باسكو حنا والسيد ما كيعرفش علاش الحلقه تدارت وكيقول لك حنا كنديروا لا عمي لو فيت كو في الشارع راه مازال ما كتعرفش شنو راه الشارع سافا با دير بان انت كدير شي حاجه زعما واو ريبيل واو شي حاجه اكستراوردينير tu vas séduire Jean-Jacques ou là tu vas séduire Steven ولا شي حاجه مي انا tu vas pas parce que كاين واحد لا رياليتي ماروكان اللي خصنا نتونجاجو فيها ونتخاراو عليها على التياتر دو بروكسيميتي. Une fois on réalise les bonnes gestions ديال les petits théâtres de proximité ديال 200 places maximum 400 places كاع الى سميتو ديال الاحياء ونصدمك ونبداو بلي سونتر فيل نبداو بالسونتر فيل ديال شي مدينه بو امبورت كوم مدينه مارجينال ولا هادي نبداو بالسونتر حيت هو ليتيروكليت هو اللي كيمشي ليه الحازق كيمشي ليه اللي لاباس عليه هو السونتر فيل كيتلاقاو فيهم بجوج وكون لو سونتر فيل فا ابارتونير لينا كلنا ديك الساعات نمشيو على برا وديك الساعات نمشيو عاوتاني نديرو التياتر حتى في لوطوروت ولا في جبل توبقال وما تبدا لي من جبل توبقال مزيان راه سيدويزون كون تو فا ليكريغ سور بابي سي تري سيدويزون. شوف غتشدني انا هضر كنقول لك غتشد واحد اخر يقول لك انا عندي واحد المسرح في توبقال راه هو غيتباع اكثر مني حيت انا نقول لك خص مسرح يكون في حسان الرباط ولا غيكون في بورغون ولا ما عرف شارع هذا كنهضر لك انا علميا بارابور لا رياليتي دو سكو سي بونسي لي بوليتيك كولتوريل. On doit d'abord occuper le centre, c'est-à-dire occuper, c'est-à-dire se l'accaparer, se l'approprier. الناس كاملين بسيكولوجيكمون يعرفوا بان السونتر ديالهم هذاك اللي جاي من التقدم ولا هذاك اللي جاي من السويسي يعرفوا كاملين بان هذاك مسرح من الخامس ديالهم غير تولي شي حاجه بحال الماء نورمال ديك الساعات عاد لعب لي على داك الماكياج الاخر فهمتي. وما دابا تقول لي نمشي ندير في توبقال ولا ندير حنا هذا نو اسمح لي سير لي اخويا للشاون وسير لو حمام وي ما عنديش مشكل في السونتر فوكيبي لو سونتر ديال لي سيتي ديال لي فيل منها خصها تبدا القضيه حيت صار غير بروبليم بسيكولوجيك ديال من هذه المدينه ديال من هذا الفضاء حيت غير كتدي شي حاجه مثلا نهضروا في بني مكاده في طنجه الوغ كو مازال كاين لو ديزير كولتوريل مزيان بصح مزيان وماشي ما غاديش نقول ضد ولكن او ميم طون في اتونسيون راه تفي دير او زوتر هي ما تعتبوش البولفار واش فهمتي. وي فوالا اوكي وي كنت كنسول على شوف راه جو سي كو ça se vend beaucoup mieux لا ليتيراتور ديال كنمشي للاحياء الشعبيه وكندير انا في القرى ولا كندير هذاك الفن الرحال وكنسال لا فاش توقري كان في الجولان الا بقيت عاقل ما عرفتش واش نتوما ضياغ ولا شي واحد اخر. لا حنا درنا الجولان اوكي الجولان درنا في لاكار درنا في شوف باش هذا ça te montre que je n'exclus pas c'est-à-dire dans ma programmation je vais mettre 90% de focus à la centre l'accaparer après اللي قديت عليه l'exporter ailleurs dans le périphérie ولا هذا ماشي مشكل راه شوف باش نشرح لك مزيان في لا ديريكسيون ديال دابا تياتر راه كان لو سبيكتاكل سي فري في السونتر ولكن راه كانت ما يقرب على 32 اتولي مفرقه بين تماره وسلا سيدي موسى والتقدم ودوار الحاجه
المسيره واحد المسيره جوج في تابريكت هادو لو ترافاي دو فون القاعده لي زاتولي راه ما كانوش بزاف في السونتر اللي ما كانوش كيشوفوا البوبليك اللي كيجيو يتفرجوا في السبيكتاكل باش نشرح لك يعني لي زاتولي ترافاي دو فون راه كنت كنديرو باغ اكزومبل شي ان دي برومي فونداتور ديال ليكول ناسيونال دو سيرك فين كاينه في شمس ويز دايوغ كنت باغي نهضر معاك على اييه ولكن لي سبيكتاكل كنعرضهم في الصون سير الترافاي دو فون باش ما تفهمش غلط راه خصو يتدار على في لا بيريفيري على الجهد ولكن داكشي ديمونستراتيف وهادي dans lequel les gens qui jouent pour être dans une convention psychologique comme quoi ce lieu nous appartient. Là, il faut d'abord commencer par le centre. فهمتي خصك تعيدوا دوك لي فيتر اللي في شويه كيضربوا على الشعه من المحلات الثقافيه من لي موزي فهمتي خصهم يتوسخوا شويه داك مصاحب الخميس وداك هذا يوسخوهم شويه بشويه الصباغه فهمتي ويديروا شويه ديال هذا غير ميتافور بحال شفتك بحال كتشوف او ماشي داكشي ما خديتهاش حرفيا مي وي لا كنت فكر المرات اللي تابروبريا فيهم مثلا بنادم تياتر محمد 5 سيتي جو بونس وقيلا مرات فاش كيديروا التياتر دو بولفار داك التياتر مين ستريم هادوك فريمون جو بونس كيجيبوا بوبليك مزيان ما عرفتش واش مازالين كيداروا باي ذا واي انا شوف انا كنحماق على الجيم محمد الجم عرفتي علاش حيت بديت لك بهذوك شو محمد الجم ما عمرو كان استاذ في شي معهد ما عمرو كان كيهضر بحال شي عالم ديال المسرح ولا شي واحد واعر هذاك السيد عنده ما تيسر من العلم والمعرفه في هذاك الميدان ديالو وما كيتعلق فين يتفلق وكيدير داكشي اللي كيعرف وداكشي اللي تعلم زعما بصدق والمغاربه كيحبوه سي سيغ انا هذاك النوع ديال المسرح اللي كيدير ماشي هو النوع اللي نبغي ندير انا فهمتي ماشي سون ماي كاب اللي كيقولوا الاخرين ماشي ولكن فهمتي ولكن كنحترمو بزاف اكثر من شي وحدين اللي كيبريطوند فير واحد لو تياتر افونغارديست ما كيتفهمش وهما اساتذه في شكال وهذا فهمتي هما لا زعما اي طو ميو يفو هذاك الجيم خص منه على الاقل شي 10 في ذاك المغرب باسكو il est essentiel في ديك لا شين اليمونتير ديال سي بارل دو تياتر راه خصنا الجم خصنا هذاك لو رول كجو نعيمه زيطان وعاد من بعد التياتر خصنا هوري خصنا جو نسي با شي حمق غسل الحكيم شهدي محمد حمود فهمتي وديفيرون الجاهل هو اللي كيتسحاب ليه زعما سكت هذا هو اللي كيدير مسرح واعر وهذاك سينا تكون ما تكون فاشيست ما خصناش هما السطحيه صافي هذا يكون تكون ديفيز ديال هذا الابيزود السنطيحه لا ما عندناش ما يمكن لو مو لو بلو جوست فرنساويه هو اللي بريتونسيو لا سلو كي بريتون شي حاجه بريتونسيو بريتون ان تياتر كي امبوستور يمكن دونك كنت كنسول غادي نوصل لهاد لاكيستيون على سميتو على بروسيسوس كرياتيف زعما كيفاش كنتو كتكتبوا بون كانوا لي زابيل ديكريتور جو بونس كانوا محلولين واش كتهضر على الكرياسيون ولا دابا تيتويان على الخبر في المسرح يمكن كتهضر الخبر في المسرح باغ اكزومبل واش جيماجين ما كانش ان تكست اللي كان كيكتبوا شي واحد ما سيتي بلوس شي حاجه اللي كوليجيال au début pour lancer la machine il faut savoir دابا غير واحد القضيه الا كنتي انت كتهضر كنت ديما فاش كيكون عندي الكلمه كنذكر بها ان الخبر في المسرح on prétendait voilà كنهضروا على التنطيحه كنت ديما كنبو بان on prétend pas que c'est de la création c'est production puisque les productions on prétend là on est dans une production théâtrale c'était Il 180 degrés ماما تصبح على خير bon et d'autres حدا شكون في التلفازه
ou d'autres, mais le المسرح c'est une expérience dramatique. On essaie d'installer un processus. كيفاش نجيبوا الناس اللي كيهواو وكيعشقوا يكتبوا وناس كيعشقوا وباغيين يغامروا في الاخراج وناس كيبغيو يمثلوا وإلا كان شي مرة شي واحد باغي يشطح شي واحد باغي هاد كامل اون سو مي دون ان اكزرسيس ديال كومون من هاد لي زانغريديون اللي عندنا كوميديان ماجوريتيرمون كوميديان ميتور اون سين écrivain وهذا سميلونج pour travailler sur la matière ديال l'actualité du mois. Alors c'était un exercice, une expérience dramatique qui s'est avérée une expérience sociale ديال واحد الحومه ولا ديال واحد لا فيل اكستراوردينير اللي الناس عجباتهم بزاف. وي والناس اللي كيكونوا ولي سكي جينيال سيتي كومينوتير سيدير الناس اللي كيكونوا بوبليك ديال واحد الخبر في المسرح كيكونوا هما مثلا لي زيكريفان ديال ليديسيون دابري ولا كوميديان في ليديسيون دابري. شوف فهمتي سي بور سا كو سي d'une manière spontanée où on a créé une pépinière de jeunes comédiens qui sont devenus peut-être des stars, de jeunes metteurs en scène qui maintenant sont devenus des metteurs en scène established, confirmés, écrivains qui sont maintenant qui écrivent des scénarios, mais c'était une pépinière, c'était la petite industrie qu'on a installée. Oui. Aussi des gens qui étaient les arts plastiques, qui étaient les tentatives de scénographie, de décor, de costume. On n'était pas prétentieux, on est en train de créer du grand théâtre, le grand art. Là, ce qui était intéressant, c'est que les gens qui assistaient à quelque chose qu'ils pouvaient eux-mêmes créer la prochaine fois ou y en faire partie, ou même quand je suis spectateur. Et en plus, le plus intéressant, c'est le débat. Et le plus intéressant des débats, c'est pas bien sûr avec quelqu'un qui occupait la salle, mais qui était prolongé dans les foyers, الناس في ديورهم كيكملوا نقاش في ديورهم في لي ريستو اكوتي في لي كافي اكوتي في لي باغ اكوتي لدرجه انك كنت كتمشي لدي ليو في حسان كتلقى بوبليك دابا تياتر qui sont devenus un after d'Abba Théâtre, des lieux connus. C'est-à-dire qu'il y a un impact même communautaire, un impact social, voire même parfois économique. Les petits lieux de vie à côté du voisinage. راهي نتعشوا معنا ماشي كنقولوا زعما حنا عيشنا ماشي في خدافير ديال زعما راه نتعشوا بهذيك ليكسبيريونس دابا ترى فاش كيجي تسنى قبل السبيكتاكل كيجلس في القهوه الفلانيه ولا في البار الفلاني ولا ما عرف شي حانوت وابري سبيكتاكل كيمشي يتعشى في المحل فلاني فهمتي ما نقولكش اسماء واخا باش ما تسماش كندير اشهار وهذه فهمتي اي سا en fait ce que je c'est dire l'expérience d'un tel citoyen ماشي غير الخبار toute la programmation en fait refléter vraiment نهضر على راسي le rêve ديالي ديال واحد le vivre ensemble ou l'art que j'aime c'est-à-dire un art humble accessible اللي ما فيهش l'autographe فهمتي ما فيهش لا ستار كيعيش معاك ما فيهش السيلفي واش فهمتي مي جا هذاك الفرنساوي الله يسامحوا السي برنار ميو ومشكل الا بغى شي واحد تكون لا ستار ديالو وانت علاش لا زعما داكشي كيبقى نو شوف بيتر ان موديل ان اكزومبل ولكن كنخاف زعما ماشي زعما باش نديروا داكشي ديال هذا جو سي كو كيجيو عندك ناس كيقولوا تي مون موديل ولا تي مون ايدول كتحر وي سا في بليزير ولكن ماشي sans être dans une sorte de star system ou l'inaccessible en tout cas هذيك la tentative ce que j'appelais c'était une tentative poético-politique c'est-à-dire comment l'initiative artistique culturelle a peut-être montré un projet de société, un projet politique de société. Alors, les gens ont des recherches dans la communauté d'Abba Théâtre de Rendez-vous,
راه شاروا لي chercheurs دي سوسيولوج اللي داروا هذا راه شاروا لها سيدير راه نورمالمون كتسنى واحد تكنوقراط هو اللي يعطيك الموديل بوليتيك وهادي راه on s'attendait pas à ce que des troubadours soi-disant donner ou là montrer un projet de modèle de société, un modèle politique de société de vivre ensemble. Ouais. Ouais. Mais malheureusement, par jalousie, par mesquinerie, par sensiblerie, بزاف الناس كانوا كيحاربوا et que par hasard, غير كنمشي دابا للمغرب, je te le jure, et j'exagère pas, اغلبيه فيهم هما اللي كيجيو واو, ils regrettent هذيك l'époque. Il la regrette. مي وي عمي حنا كنقتلوا الميت ونمشيو في بنازو maintenant tu زعما اللي كانوا ما عجبهمش شحال ديك الوقيته هما اللي il y a pas non c'est pas que eux mais ce qui est absurde c'est il y en a pas mal qui sont nostalgiques mais ce qui est absurde c'est quand des gens اللي كانوا كيحاربوا هذيك التجربه هما maintenant qui en parlent زعما avec regret ou nostalgie. Ça c'est je trouve absurde. Ça ينطبق عليه المثل ديال تقتل الميت تمشي في جنازته. وي المهم واش كتشوف باللي ممكن اسوسيو الفن و زعما لا لاكسيون بوليتيك ولا زعما واش ضروري يكون بون راه جاوبنا على هذا الشيء غو مي زعما واش كمان نقدروا نشوفوا ان لا يقدر يكون زعما شي حاجه لراسو زعما ما يكونش فورسيمون شي حاجه بور فيكولي دي ميساج ولا زعما ما تكونش اون ايديولوجي مور لاكسيون ارتستيك فاش كيقولوا شنو الميساج هذه كيقولوا لا ماشي فاكتور كليشيه الكلمه ديال الميساج ماشي فاكتور الى اكتور. شوف هو باش انا في نظري هذا انا عارف كاين اختلافات وكنحترمها. En tout cas, je sais que derrière ce que je crée, il y a sûrement véhiculation, voilà. Mais en tout cas, il n'y a pas de véhiculation de messages cognitifs. Ça m'a réfléchi comme on peut trouver dans le quotidien, comme un discours politicien ou là, un discours, on va dire, technique. Là. Non, c'est juste une expression que je veux partager avec le monde. L'expression peut être individuelle, et sûrement elle est individuelle dans son essence, qui va, le cas des arts performatifs, parfois, elle a besoin de passer par des outils, d'autres corps, le comédien, ou là, le danseur, ou là, le musicien, où là, ça passe par ce médium, le stylo, le qalam, ou le richa, le pinceau. Dans mon cas, il fallait que et heureusement d'ailleurs, que c'est pour ça que j'aime les arts performatifs, parce que l'outil d'y aller, huma les autres. L'outil, machine le qalam, machine le pinceau, ou à l'autre, c'est un autre corps. Tu vois? Et ça, c'est incroyable. Et du coup, c'est-à-dire, mon expression va traverser d'autres égos expressifs au final pour prétendre que, voilà, c'est le spectacle écrit par Flan, mais signature Jawed Sunani, joué par blablabla. Ok? Mais sache que jamais, en tout cas pour mon cas, c'est vrai que c'est transversal, que ça peut trouver une transversalité avec une actualité politique ou économique. Mais en tout cas, pour mon choix, c'est-à-dire pour la ligne éditoriale d'y aller, ça n'a jamais été l'irhab, trend à général l'irhab. C'est sûr et certain. C'est ce qui fait que parfois, tu vois, par exemple, Hassan Klichi, quand je l'ai écrit, الناس كيتحابلهم كتبتو تاطرا وشي اشياء quand je montre le cachet ديال Royal Court que je l'ai écrit فاش كنت في 2007, c'est une expression. Après, comme par hasard, par coïncidence, je dis pas que c'était prémonitoire ou mais c'était juste parce que je baigne je baigne dans ce monde. Du coup, forcément, ça va trouver un écho. Une géographie, c'est-à-dire
un espace où là écouf dans un temps donné d'ici 25 ans là peut-être écouf واحد le temps déjà passé du coup وليت has been فهمتي c'est-à-dire pour revenir terre à terre غنخربط لك شويه غنقول لك c'est pour ça que tout ça en terre à terre l'art est profondément politique mais pas politicien. Politique parce qu'il est libérateur. Parce que quand tu lis, je sais pas, Murakami, ou là tu vois un spectacle Pinabache, pourquoi ça te parle? Parce que... Ouais, c'était pas une vraie question. Hein? Ouais, c'était ما كانش سؤال ديال بصح سولتيني غير c'était une question rhétorique. Ouais. Oui, là je mais c'est ce qui fait qu'on est des êtres politiques parce qu'on partage مع هذيك الهموم de Charlie Chaplin اللي كيضحك عليها مع نفس لا ميلانكولي ديال بينابا واش كتبغي تكسبريميها مع موراكامي اللي هو ما عنده علاقه بيا باغي نهضر عليها مع une solitude عند كافكا c'est dans ce sens-là où c'est profondément politique. Brecht il est politique c'est pas parce qu'il a combattu le nazisme parce que sa poésie trouve écho عند les humains. La poésie de Brecht trouve l'écho عند l'humain. C'est pas parce que هو كان ضد النازيه ولا حارب النازيه non هذاك c'est anecdotique ça en effet حيت c'est un autre humain citoyen qui حارب النازيه ولا هضر على النازيه ولا mais c'est ما عرفوش فهمتيني لا فهمت اكزاكتومون كاينه لا نيونس هنا غادي نرجعوا ديك لاج هنا غادي ندير له ليا مع دابا ديال السيتويان في الاول قلت لك علاش هذيك السيتويان مديرونجي c'est بحال انا j'écris quelque chose de profondément que je crois viscéralement politique وغادي نقول voilà citoyen واش فهمتي هي اللي قلت لك المثل ديال الحاج المسلم non الحاج c'est bon voilà d'abord et les citoyens en fait je joue avec les C parfois je dis d'abord c'est citoyen c'est critique c'est conscient c'est culturel et ما كانش محتاج نزيد لهذيك السيتويان وي زدت ماشي مشكل ما عليناش مي جو بونس اغلبيه كيقولوا دابا تياتر دونك ماشي مشكل لا شوف زعما كنظن بان سيتي ان بون شوا دو راه قلت لك لونسي البروغرام دابا تاتري راجوتي سيتويان بور ديفيرونسيي لا كومباني من البروغرام سي بيان اوكي دونك وي ما عرفتش واش تبغي تهضر على هذا الشيء هذا مي قلتي لي راك شاركتي في لا كومباني ديال بيرني ساندرز في امريكان لا حيت كانت غير محاوله هاويه زعما ماشي شي حاجه كبيره فهمتي ما ومن بعد فاش نسحب تفقس هو تفقس فاش نسحبتي فاش انا كنت باغي زعما نزيد بعيد ونسحب هو انسحب اوكي ما عرفتش الكلمه ما بقيتش عاقل مزيان ان توكا زعما بحال نقول لك مثلا فاش كانت تشيزاريا ايفورا في المغرب انا كنت درت مرافق ديالها فهمتي جو بونس كو سي با انتريسون دو راكونتي وي لا ماشي ما كنت مازال ما ساليت سؤال دو فاصون كنت باغي نسول واش زعما هادوك هما لي زيدي اللي كتحس براسك قريب منهم واش سي زعما دي زيدي ديال اليسار كاين حتى واحد القضيه كتجيني في المغرب يمكن ما كاينش في بلايص اخرين سي كو زعما هذاك الافكار الحداثيه وداك الشيء جينيرالمون كتكون عند شي ناس من اليسار زعما الا كانت عندك افكار حداثيه ما يمكن لك الا تكون مع شي ناس لا عرفتي بالعكس انا طلع لي المهم طالعين لك فكر عارف راسي هاد القضيه الوغ شوف انا راه دوزت الجامع يعني القران ودوزت المدرسه ديال شويه زوينه انا واحد القضيه ما بغاتش فريمون و تدخل لي هو فاش كنشوف شي وحدين كيبداو يعايروا في شي واحد كيصل المهم براتيكون ريليجيو براتيكون و فيس فيرسا الحداثه راه ما
شوف راه الجاحظ كان اكثر حداثه من ما نذكرش السي سميه بحيث دابا تكون عايشه، المهم بالكوستا كرافات وكتقول شي كلام حداثي وهادي راه ما عندي انا هذا الشيء زعما الصراحه زعما ماشي باش نفخم عليك، هذا الشيء ساليت معاه في الصفرو كيفاش خديت الباك ديال المشكل ديال الحداثه ساليت معاه يعني قطعا. انا راه الى الناس كيعقلوا في لي ديبا في دابا السيتويان جيتي هذاك كيدفوا دوك اللي كيجي ملتحي بجلابه ولا كتجيب الحجاب وهذا والناس زعما بحيث هذيك كانت زعما لو فوايي ديال سوا ديزون هذا. انا ديما كنت ومازال لحد الان عندي امثال انسبيري من القران كما امثال انسبيري من الكلام اللي ما تهزوش باللقات كما كيقولوا. ما عنديش هذا المشكل. حدث سي واحد اللي طا خما ما مرتبطه لا بالحياه ولا بلا الحياه ولا بحيث دابا ولات واحد بزاف د العياقات ديال كنلاحظها يمكن غير في السوشيال ميديا. وما انا ماشي اكتيف في السوشيال ميديا ولكن انا باسيف بزاف. يعني شنو هي باسيف بزاف؟ يعني ما كنبوبليش ولكن كنقرا بزاف وكان انكرويابل كيفاش ولاو اسوسي زعما بلغاو الجلابه للرجعيه وكوستا كرافات للحدثه واسوسي كيفاش انك تكون برونشي متصاحب مع الدراري البولفار ومع لي زارتيست انت حدثي، ولا كنتي مصاحب مع القزابري انت ماشي حدثي. سي بلو كومبلكس كو سا. فهمتي انا هذا الشيء فريمون ما عنديش معاه وحتى الا كان جو لو كوسيون با وجو با الكوسيون وان شاء الله نربي بنتي بعيد على هذا الشيء. هادشي زعما هادشي نقد نكعى فيه زعما ونتقلق فيه واحد التقليقه خايبه فاش كنشوف بحال هاد المظاهر ديال شي واحد يجي تسبوب على شي واحد اخر بالحداثه لانه سوا ديزون هيز ان فهمتي برونشي ولا هو في the place to be ولا شي حاجه. لا كاين ناس متدينين حدثيين. كان حتى شوف نذكر واحد السيد يمكن قليل فاش كنذكرو ولكن طرا عليا بزاف في القراءات ديالي السي محمد شفيق المتدين، ولكن قليل فاش لقيت شي حدثي بحالو في المغرب. وي زعما سي بلو كومبلكس كو سا. زعما واخا ما كنبغيش نخدم هذه الكلمه ديال البوبو زعما الا كنتي بوبو راك ماشي بالضروره انسان الدماغ ديالك مقاد. شنو بغيتي؟ وي اوكي صراحه ما سخيتش بك جواد ولا انا سيتي بيان. هي بدايه ضروري ندير النهار عندي بلاتي بعدا ندير داكشي ديال الصواب بسلامه باش نسالي لونغيستريمون. وي دونك سيتي ان بليزير وداكشي باش نحبس لونغيستريمون ما خليش دير داكشي اللي غتسجل دير داكشي